السلام عليكم خوتي، واش راكم لاباس بخير؟ بون جينا نحكوا على نقاط قوة وضعف المنتخب واسمهم ساحل العاج الكوت ديفوار، ونحكوا تانيك واحد النقاط تاع كيفاش نتأهلوا الحسابات لو كان نربحوا، شحال لازم نماركوا وشحال بو خفيف هكذايا، ركز لي غير معاها مليح. ونقاط القوة ونقاط الضعف تاع الكوت ديفوار هما نفس نقاط القوة ونقاط الضعف تاع المنتخب الجزائري 50-50، يعني تقريبا كوت ديفوار شغل الجزائر. دوك ندخلوا في الموضوع هذا. شوفوا خوتي كيما راكم تشوفوا لهنايا ساحل العاج هما اللي راهم في المرتبة الأولى، عندهم فارق نقاط واحد. غينيا الاستوائية في المرتبة الثانية عندهم 3 نقاط. سيراليون عندهم 2 نقاط 2 تعادلات. والجزائر عندها المرتبة الرابعة بنقطة واحدة. هنا يبدأ الحلول واسمهم قال لك باللي فارق الاهداف، هو يبداو يحسبوا فارق الاهداف اذا تعادلت المجموعات في الترتيب. بار اكزومبل الجزائر تربح. دوك نحكوا شوفوا في حال تعادل سيراليون مع غينيا الاستوائيه تتعقد الامور بزاف، تتعقد. شوفوا هما واحد من الزوج تاع غينيا الاستوائيه او اذا تعادل غينيا الاستوائيه او فوز، فهنايا غينيا الاستوائيه راح تولي بين 3. احنا الجزائر وغينيا الاستوائيه وساحل العاج واحد فيهم اللي يتاهل. في حال فوز سيراليون فاس غينيا الاستوائيه مقصات ديريكت، وسيراليون هي المرتبه الاولى تروح رسميا. فهمتني ايش حبيت نقول؟ يعني غينيا الاستوائيه اذا ربحت فهي تروح تولي ب6 نقاط خلاص اوفيسيال، تبقى بين الجزائر وساحل العاج. واذا تعادلوا في الماتش تاع سيراليون ضد غينيا الاستوائيه يبقى شكون اللي يتاهل بين 3؟ غينيا الاستوائيه الجزائر والكوت ديفوار. في حاله فوز السيراليون المرتبه الاولى ديريكت لان تولي ب5 نقاط، وغينيا الاستوائيه تقصى مباشره لان عندها 3 نقاط، تبقى بين الجزائر وساحل العاج. ولازم الفوز يكون اكثر من هدف. ركزوا لي مليح، هذه راني فهمتها في حال تعادل. في حال نجو السيراليون غينيا الاستوائيه كما قلت لكم اذا فازت واسمه، فهنايا تبقى اذا فاز سيراليون فغينيا الاستوائيه مقصات بين الجزائر. شوفوا خوتي باش نفوزوا، يعني شوفوا هنا يولي فارق الاهداف واسمهم خلاص. رانا حكينا على هادوك، رانا حكينا. تبقى دائما ساحل العاج والجزائر، لازم الجزائر تفوز، هذه النقطة الأولى، لازم تفوز. إذا فازت بفارق هدف واحد بار اكزومبل 1-0 ولا ربحنا 2-1 ولا نولوا فارق الأهداف بيناتنا وحنا واسمهم وساحل العاج نولوا يعني ناقص أو كما نقولوا 0. فارق الأهداف هو 0. ما كانش الجزائر متفوقه بهدف ولا فهمتوا؟ يعني احنا ماركينا بيت، ماركونا بيت مازال ما ماركيناش، رانا ناقص 1. لو كان ماركو بيت نولو 0، مازال ما عندناش هدف بلوس. يعني راه ماركونا بيت ماركينا بيت تولي هنايا 0. لو كان ماركو 2 نولو هنايا +1 واسمهم وساحل العاج راهي عندها +1. لو كان نربحوا عليهم يولوا 0. يعني مهما تكون النتيجه تاع نربحوا عليهم تولي 0، بس من جهتهم هما اذا ربحنا عليهم 2-0 يولي عندهم ناقص واحد وحنا عندنا +1. فهمتوا؟ فهنا اوفيسيال ساحل العاج تتليمينا. اذا ما رانيش غلط اللي راهو عنده هاد الحسابات يفهمني. المهم يكتب لي، ماشي قضيه يفهم لي، يقول لي بار اكزومبل يعطيني توضيحات اكثر. فهنايا ساحل العاج لازم نربحوهم وباش نضمنوها، باش ما تدخلوش في حسابات. قلت لكم اذا بار اكزومبل تعادلوا الاخرين يولي بين 3. تولي بار اكزومبل غينيا الاستوائيه عندها 4 نقاط 0 فارق الاهداف. الجزائر اذا فزنا ب1-0 نولوا 0 فارق نقاط ب4 نقاط 0 فارق الاهداف. والكوت ديفوار 4 نقاط، يعني في 3 عندنا نفس المستوى 4 نقاط فارق الاهداف 0. فهمتوا؟ على هذيك الجزائر باش تضمن وتروح كاع من الحسابات لازم تفوز على ساحل العاج ب2 0 او 3-1.
يعني دائما يكون الفرق بين التسجيل تاع الاهداف تاعنا فايتينهم بزوج اهداف. اذا ماركونا هما واحد حنا لازم نماركو 3 باش تتاهل، يعني رسميا، يعني رسميا تتاهل. هذه هي. اذا بقات 0-4-4-4 هذيك اللي قلتها راح تولي حسابات العلم عند الله كيفاش راح يحسبوها، لان نفس التنقيط نفس فارق الاهداف نورمالمون تكون المواجهه الجزائر اللي ربحت الكوت ديفوار، فيعني نورمالمون ما رانيش متاكد، هذه النقطه ما رانيش متاكد بها، يعني تحسب المواجهه شكون اللي ربح في الزوج. اذا باغ اكزومبل واسمهم سيرانيون يحسبوا لها باللي واسمهم غينيا الاستي، والله غير بخلطه يا خوتي. المهم لازم نفوزوا بزوج 0-3-1، لازم اذا ماركونا زوج لازم نماركوا 4 هكذا باش كيما نقولوا نصفوها. شوفوا خوتي نجو معلومات خفيفه على ساحل العاج هما باش تعرف واسمه نقاط ضعف ونقاط قوه المنتخب الجزائري. هنا لازم نحكوا كيفاش المنتخب الجزائري لازم يفوز على ساحل العاج، على الكوت ديفوار كيفاش لازم يفوز، لان نقاط الضعف ونقاط القوه هي نفسها نقاط الضعف ونقاط القوه تاع المنتخب الجزائري. المباراة تبدا ان شاء الله غير غدوة 20 جونفي على الساعة 17 بتوقيت الجزائر. الملعب كان اللي راهو يقول لك يبدلوه لان راح لازم نلعبوا في نفس التوقيت، ما على باليش اسك حنا يدونا ولا هما يدوهم، مازال ما تاكد والو في هذا الموضوع. يعني لازم نلعبوا في نفس التوقيت لان باش ما يبيعوش الماتش، هذا يبيع الماتش ولا هذا يبيع الماتش، على بالكم كي يكونوا باش التاهل لازم يلعبوا في نفس التوقيت. بون عندهم هما راكم تشوفوا 298 مليون المنتخب واسمهم الكوت ديفوار القيمه التسويقيه. قلنا القيمه التسويقيه ما تعني لا شيء، بصح واش نجو يعني هما تقريبا نفسنا، ماشي منتخبات اللي باغ اكزومبل كيما واسمهم غينيا الاستوائيه السعر تاعهم كامل 5 ملايين 6 ملايين تقريبا 5 وزياده. راه حنا هادوما راهم كيما حنا واقل 180 مليون ولا، بصح هما عندهم يعني عندهم تقريبا نفس الجزائر، عندهم لاعبين ذو مستوى عالي، اجنحه خطيره، وسط الميدان كيما عندنا بالناصر عندهم كيسي اللي يلعب ما في نفسه اسمه، عندهم زاها اللي يلعب على الجناح اللي منه خطير جدا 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 جدا، اللي يقدر يجيب لي كوفرون يقدر يجيب لي بيناتي، وعندهم نيكولاس بيبي يلعب من الجهه اليمنى تاعهم خطير جدا، ثاني خطير جدا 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 نيكولاس بيبي لاعب رائع من طراز عالي. فها حبيت نقول عندهم نفس تقريبا نفس المستوى، يلعبوا بالاجنحه هما بزاف، كيما نقولوا يعتمدوا على الاجنحه ويلعبوا نفس الخطه تاعنا يلعبوا هما كيما راكم تشوفوا 4-3-3 نفس الطريقه تاعنا، وتقدر تقولها باغ اكزومبل 4-2-1-3 هي تقريبا نفسها راكم شايفين، وراي مكتوبه 4-3-3 بصح تقدر باغ اكزومبل تحسبها 4-2-1-3 فهمتوا؟ فنفس الخطه تاعهم. شوفوا نبدا لكم نعطي لكم معلومات خفيفه برك. تصفيات افريقيا مرحله المجموعات يوم مباشره ساحل العاج فازوا على اثيوبيا 3-1، ساحل العاج فازوا على بوركينا فاسو 2-1، غانا داروا النيل مع غانا في غانا، داروا النيل مع موزمبيق. هذه هي التصفيات، دوكا ندخلوا في تصفيه كاس العالم كليمينا وهما تصفيه كاس العالم. حنا رحنا للدور تاع الاقصائي هذاك، هما كانوا مع الكاميرون اللي راحت. التعادل هذا مع الموزمبيق هو اللي هلكهم، تعادل مع الموزمبيق 0-0 في الموزمبيق. ساحل العاج ربحوا ضد الكاميرون 2-1، شفتوا 2-1 ففارق المجموع هنايا. مالاوي ربحوا مالاوي 3-0، ساحل العاج ربحوا مالاوي 2-1 تلقاو هدف. راكم تشوفوا من عند مالاوي تلقاو هدف، من عند الكاميرون تلقاو هدف، من عند بوركينا فاسو تلقاو هدف، من عند اثيوبيا تلقاو هدف. يعني سهل باش ماشي سهل ولكن دوك ندخلوا في الموضوع هذا. ساحل العاج ربحت ضد واسمهم موزمبيق 3-1 على هذيك اللي قلت لكم عندهم هجوم خاطر. الكاميرون ربحتهم 1-0 فتليميناو وراحت الكاميرون. غينيا الاستوائيه داروا ربحوا 1 وداروا التعادل مع سيرانيون 2-2، وعندنا مقابلات ضد مع الجزائر يوم الخميس على 5 تاع العشيه. بون خاوتي واش حبيت نقول لكم، هذوما عندهم نقاط. كاين واحد النقطه ندخلها ديريكت، نقطه الضعف تاعهم او ماشي ضعف ولكن ممكن جدا تقدر تستغل هذيك النقطه، انه اولا الدفاعات تاعهم شويه ثقيل. فاش شويه ثقيل يعني كي تكون عندك السرعه والتمرير السريع
تقدر تخترقهم على الاجنحه، سورتو من جهه رياض محرز، عندهم شويه ضعف من جهه رياض محرز، ولكن كمان تقدر تخترقهم من الجهات بالليل ثاني. واكثر شيء وسط الميدان الدفاع تاعهم تما تقدر تخترقهم وتشكل لهم مشاكل كبار. اغلب شفت بعض المباريات اغلب الخطوره كانت تجي من الوسط، عندهم ضعف في وسط الدفاع تاعهم. يعني تقدر تدخل من الاجنحه نورمال، بصح عندهم وسط الدفاع تاعهم اللي تقدر تخترقوا وتقدر تسبب لهم مشاكل. هذه هي نقطة الضعف تاعهم. وسط الميدان تاعهم كيما وسط الميدان تاعنا، وسط الميدان تاعهم كيسي ما راهوش في المستوى تاعو، كيما اسماعيل بن ناصر ما راهوش في المستوى تاعو. من جهة الخطورة تاعهم زاها هذاك يقدر يجيب دي بيناتي. حاولوا انه ما تخلوش زاها يدخل لك للديزويت، لانه يزعبط زربوط يا زربوط زعباطه، يزعبط صومبيتي لا دخل لك لداخل، يجيب بيناتي نورمال خارج المنطقه، يجيب دي كوفر وركزوا لي عليها مليح. وعندكم نيكولاس بيبي مليح خاطر يدخل ويمد عرضيات بزاف للراس الحربه، يعني يراوغ ويدخل يعرف يهرب في على الجناح الايمن تاعو، يعرف يهرب ويمد بزاف عرضيات وحتى هو يتيري. فهاد الزوج لازم تركزوا عليهم. عندهم هالر الطول تاعو بالكو لي كوفرون، لان هالر طويل ويماركي بزاف، اللي يلعب في اياكس امستردام، زاها يلعب في كريستال بالاس، نيكولاس بيبي يلعب في ارسنال. فهذه هي الخطوه عندهم. واش عندك يراطوا بزاف كيما احنا، عندهم واحد الهجوم خطير يا خوتي، بصح واش عندك يراطوا بزاف كيما حنا نراطوا الصومبيتي، هما يراطوا الصومبيتي. ماتش يديروا ما على باليش انا 18 فرصه او 7 فرص محققه للتهديف يماركوا منها 2 اهداف، 7 فرص يماركوا منها 2 اهداف، 5 فرص يماركوا منها 1. يعني هنايا لازم نستغلوا هذه النقطه تاعهم. وفي الاتاك لازم نركزوا على اللي يطير، لازم نطيروا من خارج الديزويت، ما راناش نطيروا، حنا رانا نحاولوا ندخلوا ونمرروا عبر الاجنحه. الوسط ما راهوش يخدم، اللي يطير من الوسط ما راناش نخدمه، سواء من الاجنحه تيري لداخل، سواء من الوسط من خارج الديزويت ما راناش نخدموه بزاف الوسط. باش تربح الكوت ديفوار لازم تخدم لهم الوسط يا جمال بالماضي، لازم تحط لاعب اللي يدخل في الغمق في الوسط تاعهم، اللي يشكل لهم خطوره، اللي كي يدخل يفتح مجال للاجنحه، يدخلوا هما معاه باش يكوفريوه، يفتح مجال للاجنحه ويفتح مجال للراس حربه، يتقدموا ليه تباسي راس الحربه بينيه، كره بينيه تقدر تسجل عليهم. هذه الطريقه ركز لي عليها مليح يا جمال بالماضي. خوتي هذا واش نقدر نقول لكم، ما طوش عليكم ومربوحه، راني حاس حاجه ان شاء الله مليحه، نقدروا نتاهلوا نورمال، ولكن العلم عند الله. باش تقول لي حسابيا 50-50 بدون كما نقولوا عواطف، 50-50. ما نطوش عليكم خوتي ونقول لكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. سلام.